يا مساء العافية عليكم حبيباتي الكيكات ويا أجواء الصيف الجميلة ولبسات الصيف. اليوم دازيلي قطع من الرجاء 2 اللي موجود وين؟ بالمنصور، تقاطع الرواد مجاور صيرفة القند. عنده قطع تاخذ العقل. يمكن هالسناب يفيدكم للبنات اللي يدورون قطع صيفية حلوة. انتظروني، هاي أول قطعة أو ثاني قطعة. شوفوا شقد حلوين، شقد حلوين. شوفوا لي هذه القطعة ال orange اللي تاخذ العقل. صراحة كلش حلوة القطع مالهم وصيفية وباردة، حتى ال quality مالهم كلش حلو. باعوا لي هذا، باعوا شقد حلو. تخيلوا يا شعر ومكياج وسفرة حلوة، فد شي يجنن. بالضبط مثل ما قالت هاي. شوفوا هاي القطعة أيضا جميلة كلش حلو، قميص مع بنطلون أسود. هاي حبيتها أكثر لأنه ما أدري مريحة للنظر، البنطلون الأبيض ويا هاي تدرجات الجوزي والسمائي البنفسجي. مثل ما قلت لكم تدرجات الالوان مالته ايضا حلوه. عنده قطع وجنزات كلش حلوه وتيشيرتات، مثلا عندكم هذا الابيض، عندكم هذا ال pink، حلو لمحبي الجنزات. انصحكم بصراحه، عنده قطع حيل حلوه. شنو حبيبي؟ مساء العافية عليكم. انتم ملاحظين ال shopping صاير الناي والوتر اكثر مني، وادري بيكم تحبون فقرة الاطفال. لامبوني دازيلي هاي القطع، خلي اراويكم، خليكم بتسوون skip. شوفوا الاشياء اللي اطلبها اونلاين وسالوني عليها. مثلا لامبوني عندكم من المواقع الحلوة، صفحتهم جميلة. سراويكم بعد، لا تسوون skip. يعني الوان الصيف عندهم تموت. باعوا، شوفوا جمال البنطلون هذا الابيض يخبل. يعني التونات الحلوة تلقوها هنا. شوفوا، وهاي احلى بدلتين نايا وتورا. wow، باعوا لي هاي القطعة تجنن، وهاي تموت، الوان الصيف. هسه ناي تشوف هذا تقول حطان. ونفس الوتورة، شوفوا يا سلام على الجمال، تخيلوا على وتر. wow wow، هاي القطعة تموت تموت. wow، هذه هم حلوة قريبة لذيك، كلش حلوة. وهاي تجنن، شوفوا يا روحي اللي يلبس ال pink ويا الجينز يجنن. wow، هذا هم حلو، شلون نفنوف يجنن. لامبوني ابدعتوا هالمرة، برافو، جايبين قطع حيل حلوة. واخير قطعة هذه الماروني تجنن. ان حبيتوا تاخذون او تسوون shopping لاطفالكم ومرات تسالوني من وين، اكيد لامبوني الخيار الافضل لكم. بعد اكو قطعة حلوة. wow.